عايزاكم تعملوا لنا لايك وتعملوا لنا شير وتشتركوا في القناه كده، وتخشوا من اول الفيديو وتشوفوا المخلل الحلو ده عملناه ازاي اهو. شايفين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا النهارده هنعمل القرنبيطه الحلوه دي كده مع شويه المخلل المشكل ده. احنا جبنا طبعا اللفت الحلو ده. هتنقي اللفته الحلوه كده اللي هي حلوه زي كده طريه، هنعملها اهي. ومعانا خيار ومعايا جزر. واول ما هنبدا كده نسمي بسم الله كده ونصلي على الرسول، هنبدا بالقرنبيطه الحلوه بتاعتنا. هنفرفطها كده تقطعيها كده تقطيعه حلوه. القرنبيط يا جماعه بيبقى في المخلل جميل جدا، فاحنا هنعمل حبه مخلل كده ان شاء الله، عشان كده يدخل رمضان باذن الله. هنعملهم كده طازه كده، هيبقوا حلوين كده ان شاء الله. خليكم معايا كده اهو. هبدا بقى كده الفيديو كده نفرفط القرنبيطه. نقطعها كده بالشكل ده. نجيب القرنبيطه البيضه الحلوه اللي زي كده. بالطريقه دي تاخدي الزهره الحلوه كده وتقطعيها على 2 على 3 زي ما تيجي معاكي. ممكن تعمليها كده. عشان ما اطولش بس معاكم الفيديو. انا خلصت تقطيع القرنبيطه. هبدا طبعا ايه دلوقتي اقطع الجزر عشان هعمله مع القرنبيط. اول حاجه كده بالطريقه دي، وبعد كده اجيب الجزر اقطعه بالطريقه دي. نقطع كل الكميه كده بتاعتنا. شايفين اهو. نقطع كل كميه الجزر والقرنبيط مع بعض كده الاول. هخلص كل الكميه بتاعت الجزر دي كلها بنفس الطريقه كده وهرجع. بصوا يا حبايبي، انا غسلت الخضار بتاع الجزر مع القرنبيط غسله كويسه اهو. هحطه دلوقتي كده. انا تغسليه غسله كويسه. انا غسلته غسله كويسه خالص. نفرفط القرنبيطه اللي هي بتبقى كبيره، نفرفطها لحتت صغيره كده. وبعد كده حبايبي انا هجيب ميه مسخناها وهكبها كده اهي، ميه سخنه على القرنبيط والجزر اهو.
هسيبهم مع بعض كده لحد ما اروح اعمل المخلل اللي اقطع الباقي التخليل اهو كده. احنا هنسيبهم الجزر مع القرنبيطه بالطريقه دي اهو. تعالوا معايا نعمل باقي تحضيره المخلل. طبعا انا غاسله المخلل، غاسله الخضار بتاعي اللي هو الفلفل، وغاسله الخيار واللفت ومقطعاه. وانا سايبه طبعا الحته دي، الحته البامبه دي بتديله لون جميل جدا محدش يقطعها اهي. والفلفل مش هفتحه، يعني هسيبه زي ما هو كده، انا غسلاه وهسيبه زي ما هو عشان ما يتهريش. وعلى العموم الفلفله الصغيره دي الناشفه ما بتتهريش، هي بتتهري الفلفله الكبيره اهي. وانا هبتدي بقى ايه اقطع الخيار بتاعي تعالى كده بالطريقه دي. نقطع الخيار كله بالطريقه دي. انا هقطع الخيار كله وهرجع له. انا قطعت الخيار اهو وهحطه وهبتدي بقى اعمل اللفت اهو. اللفت هقطعه بالطريقه دي. انا هقطعه تقطيعه كبيره كده، احنا بنحب التقطيع الكبيره، مش هقطعه تقطيعه صغيره يعني ايه. دي حاجه ترجع لكل واحد اهو بالطريقه دي. نجيب اللفتايه كده بالطريقه، نقطعها بالطريقه دي اهي. وانا بحب اخلي العروش الخضراء دي بتدي طعم جميل جدا للمخلل. هقطع كل اللفت اللي عندي ده وهرجع له. انا طبعا جبت طبق اكبر اهو بعد ما غسلت اللفت غسله كويسه بالطريقه دي. هحطه في الطبق ده وهجيب الفلفل على بعض بالطريقه دي، وهجيب القرنبيط اهو اطلعه من الميه السخنه هنا. طبعا الميه السخنه بتطر القرنبيط معانا وتطلع الميه ريحه الغازات اللي فيه اللي هي ايه بتبقى ليها ريحه. دي الفكره من الميه السخنه. طبعا عملنا كميه بس احنا لسه هتشوفها لما نحط لها الميه بتاعتها ونسيبها كده مع نفسها ونشوفها هتبقى ازاي. بالطريقه دي بالطريقه دي. هرجع لكم دلوقتي. طبعا الطبق ده الطبق الرئيسي اللي هي شطه هرسه الشطه، يعني دي انا فلفل واحمر وعاملاه في الخلاط، وعندي نص كوبايه ليمون وحوالي ربع كوبايه خل. هجيب الملح هحط بتاع 4 معالق ملح كبار كده، 3 4،
هحط معلقة من السكر. هنقلب المكونات دي كلها على بعضها كده. اول مش عارفة هنعمل بقى ايه عشان نخلط كل المكونات كده. طبعا انا عندي مية مغلية، مية غلياها كده ومبرداها في يعني ايه للمخلل بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. هروح اجيب المية وهرجع احط كوباية المية دي كده، وهجيب لو عايز تاني انا هسيبها كده يا جماعة ايه بنفس الطبق ده كده. ولو عايز ملح تاني انا وحسيتيه عايز ملح تاني مخللك هنحط، يعني مش شرط كده، يعني لو عايز ملح تاني هنحط. انا كده سبته هسيبه اهو، هسيبه بالطريقه دي. انا حاسه ان هو عايز ملح تاني، يبقى دي 5 معلقه ملح عشان ينزل كل الميه اللي فيه اهو. كده انا هغطيه في صينيه كده وهسيبه للصبح، وبعد كده هرجع لكم. تعالوا يا حبايبي نشوف المخلل بتاعنا بعد ما سيبناه كده عمل ايه. احنا بيتناه اهو، انا بيته مش للصبح، انا بيته يوم بليله. شوفوا عمل ميته ازاي اهو، من كوبايه ميه نزل كل الميه دي بتاعته وسبته كده اهو زي ما انت شايفه ما شاء الله عليه اهو اهو. يا ريت لو وصلتوا معايا لحد كده للفيديو عايزاكم تعملوا لنا لايك وتعملوا لنا شير وتشتركوا في القناه كده، وتخشوا من اول الفيديو وتشوفوا المخلل الحلو ده عملناه ازاي اهو. شايفين ما شاء الله عليه عامل ازاي اهو. انا عندي طبعا هعمل مشكل، انا عندي الزيتون ده كنت مخللاه اهو، شايفين حلاوته وجماله اهو. فانا طبعا عايزه اعمل كله مشكل اهو. فاكرين الليمون ده؟ تعالوا نفتح مع بعض برطمان الليمون اللي احنا خليناه، قلنا هنخليه رمضان. احنا كنا مخللين 2 اكلنا 1. شايفين ما شاء الله على الليمون طالع ازاي. انا عايزاكم تجربوا الليمون ده يا جماعه، بسم الله ما شاء الله، زي بتاع بره واحلى كمان، والله زي بتاع بره واحلى كمان اهو. شايفين ما شاء الله عليه. انا طبعا هطلع منه كميه علشان اعمل الليمون مشكل، بس هجيب معلقه صغيره اطلع كده دلوقتي من الليمون احط على المخلل ده بتاعي اهو. شايفين ما شاء الله عليه ليمون، يعني بص لا تسلقيه ولا تعملي له اي حاجه، ملح وميه وشويه هريسه شطه، هيطلع معاكي زي بتاع المصانع بالظبط اللي احنا بنشتريه من بره. وطعمه احنا خلصنا 1 ما عادش يعني اهو. طبعا احنا هنعمل الحاجه دي مشكله وهنخليها كده هنحطها ناكل منها على بعضها اهي. المخلل بتاعنا كده عملنا حبه مخلل مشكل اهو. شايفين حلاوتهم وجمالهم اهو، شايفين ما شاء الله عليه اهو. انا جايبه علبه دلوقتي غسلاها عشان احط فيها المخلل بتاعي من غير ما تحطي له اقل ميه، علشان انتي حطينا كميه ميه كبيره، ما حطيناش ميه كتير. هينزل الميه الكتيره دي، هو ما تحطيش ميه كتير، هو نزل ميته اهو. هنحطه في كذا علبه، تحفظيه في التلاجة، هتخليه بره هيقعد معاكي طول شهر رمضان اهو. مش هتحتاجي تشتري من بره مشكل. وطعمه ما اقولكيش يعني اهو، بناكل منه دلوقتي، تاكلي منه، طعمه جميل واستوى مفيش 2 يوم بالظبط اهو. انا هحطه كده واحفظه في العلب والبرطمانات بالطريقه دي، واحط له ميه
المية بتاعته اهو. الطريقة دي هيقعد معاكي مقرمش، ومحطنالهوش ملح تاني ولا ملح تاني ولا اي حاجه. من ساعه الملح اللي انا حطيته احنا شفتوه لقيته يعني ملحه مظبوط. لو انت حاسه اني ما عملت مخلل وعايزه تحطي له ملح تاني هتحطي، بس ده لقيته مظبوط خالص اهو. بالطريقه دي هنحط المخلل بتاعنا. انا هحفظه في العلب في الطريقه دي، هجيب له كذا علبه وكذا برطمان اهو بالطريقه دي. يا ريت اهو، يا ريت تعملوا المخلل ده اهو. احنا اهو عبيناه في العلب. هبتدي احط الميه بتاعته اهي، شايفين الميه ما شاء الله. هيقعد معاكي، عايزه تحطيه من بره حطيه، عايزه تحفظيه في التلاجة هتحفظيه اهو. هيقعد معاكي زي ما انت عايزه اهو. احلى مخلل مشكل ما شاء الله عليه اهو. طبعا بالعلب بتاعته هنا يا جماعه ما شاء الله عليه اهو، بسم الله ما شاء الله. والليمون اللي احنا خليناه لرمضان اهو خدنا منه اهو زي ما انتم شايفين. وطبعا كنا مخليين زيتون احنا قبل كده، انا كنت منزلاه على القناه السنه اللي فاتت. السنه دي طبعا ما نزلتوش بس انا خللته. شايفين ما شاء الله عليه، شايفين اهو احلى مخلل اهو. عايزه اصوره لكم حلو كده. شايفين ما شاء الله. واذا عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايك واعملوا لنا شير واشتركوا في القناه. اعملوا لنا لايك واعملوا لنا شير واشتركوا في القناه اهو. كل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.